لكن هذا ما يمنعش أن المغرب يبقى هو المرشح الأول، المغرب يبقى هو الفريق الأول. والنواقص اللي ذكرتها موجودة. رجعت في كلامك؟ لا ما نرجعش، النواقص موجودة، ولكن رغم الضعف اللي موجود اليوم والخوف اللي ينتاب الجماهير المغربية هما ما كانتش هجومات برشا. انتم أهلا ومرحبا بكم، كيف الحال؟ اليوم تم افتتاح كأس أفريقيا، وكذلك إجراء أول مباراة في كأس أفريقيا بين المنتخب المغربي ومنتخب جزر القمر. فالإعلام العربي بقيادة فتحي المولدي وكذلك حسام الدين، هذا الرجل المحترم صراحة اللي كل شيء أصبح محبوب عند الجميع، لمول جزر القمر الذي تم اكتشافه في برنامج الكأس القطرية. اليوم جمعون بين سبور مع بدر الدين الإدريسي وتكلموا على الافتتاح الكبير والرائع، وكذلك مباراة المنتخب الوطني المغربي والهدف الأنطولوجي والعالمي لأيوب الكعبي. لا نخليكم أنكم تسمعوا شنو قالوا عليه. حياكم الله في حلقة جديدة من المساء الرياضي. بداية نرحب في ضيف عزيز جدا، حسام الدين أحمد من جزر القمر، القمر الجميل. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. سعيدين في تواجدك. كيف شاهدت منتخب بلادك؟ أولا شاهدنا أن منتخب جزر القمر قدم مباراة رائعا، لكن كان أمامه منتخب قوي، منتخب لديه لاعبون ذو الخبرة. وأقول أن منتخب جزر القمر حاول، ولكن هذه مباراة وكلنا نتوقع أن منتخب المغرب سوف يفوز، وهكذا. اليوم وصلتني معلومة أنك في اللبس الرسمي لجزر القمر في التيشيرت والفانيلة للمنتخب بلادك، هالكلام صحيح؟ وكنت متحمسا جدا. عندنا زي رسمية، لكن منتخب جزر القمر كما لما وصل هناك في المغرب كانوا مع زي القمري. نعم متفائل. فتحي المولدي، اهلا وسهلا. كيفك؟ الحمد لله. شرفني نكون بحذا القمر. بحذا حسام اكتشفناه اليوم الصبح عند فطور الصبح، ثم اكتشفناه في العشوية. ما شاء الله، إنسان راقي جدا. نعم. إنسان مثقف جدا، وابتسامته جميلة. لا أعمل لنا درس على جزر القمر. جزر القمر، نقول جزر القمر ليس جزر القمر. نعم القمر، فأنا بدأت في القمري الجميل. نعم جزر القمر. أنا سألته هل شاهدت المقابلة فقط. جميل. بدر الدين الإدريسي، يا مرحبا. ليش سألته؟ لماذا سألته؟ لأنه عندنا تاريخ. أي تاريخ؟ تاريخ النوم. بدر الدين الإدريسي، أهلا وسهلا، مبروك. اهلا وسهلا، مرحبا بك وبكل بالزملاء الكرام، وايضا بكل المشاهدين. نحن في ضيافه القمري اليوم. تحداني على طاوله الافطار، قال سنفوز عليكم، وانا عجبني في اصراره، عجبني في ايضا التحدي. في النهايه من فاز هو اسود الاطلس، امر طبيعي جدا، لكن يهنأ المنتخب جزر القمر على مبارته الجميله والرائعه. وكما قلنا بالامس سيكون رقم صعب في معادله هذه المجموعه بلا شك. المنتخبين العربيين نتمنى كل التوفيق لجزر القمر في التأهل في المواجهات القادمه في المجموعه. صابر القراوي، اهلا وسهلا. اهلا بك يا مشاري. مساء الخير، تحياتي ليك وتحياتي للجميع، وتحيه خاصه لحسام. الحقيقه اعاد لي ذكريات الدراسه، كان معظم اصدقائي وزملائي في جامعه الازهر كانوا قمريون من جزر القمر، فاهلا بيك معنا النهارده. لذلك عنده الشبه مع القمريين. هذاك عليه هو قمر يظهر ساعات ويغيب احيانا. لكن قمر المساء الرياضي مشع في وجود حسام الدين. تبارك الله عليه، ما شاء الله. لا والله قمه. عملنا لنا درس في التاريخ نتاع جزر القمر. ممتاز، ما شاء الله. جزر القمر اليوم الرسائل كثيره في حفل الافتتاح، الإشادة والوحدة وكثير من القيم الجميلة كانت حاضرة من خلال تفاصيل هذا الحفل المميز التاريخي في نسخة المغرب. والله حفل رائع، حفل افريقي، محلاها افريقيا، ومحلاها البساطة الافريقية عندما تمزج بالتكنولوجيا. المغرب فعل كل شيء إلى حد وأنه الملعب تكلم، جدران الملعب ساهمت في الحفل. هذا شيء لأول مرة الحقيقة نراه، أنه جدران ملعب الافتتاح
تكلمت وساهمت في الحفل. هذا يشرفنا برشا. هذه رسالة 2030 المغرب عندما منحت له إمكانية تنظيم كأس العالم 2030، معناها المغرب راهو جاهز من الآن. تحبوا كأس العالم الآن موجودة. المغرب فعلا مرة أخرى يشرفنا كرويا في السابق، تنظيميا الآن، وإن شاء الله تتواصل إنجازات المغرب الشقيق. حسام، كيف شاهدت حفل الافتتاح؟ أقول أن ليست مفاجأة. كلنا نقول أن هذه البطولة يبدو أنها ستكون أحسن وأفضل في التاريخ، وما شاهدنا اليوم هذا عندنا ثقة أن هذه البطولة في المغرب ستكون أفضل وأحسن في التاريخ. ولكن لابد أن نقول هنيئا للمغاربة، لأنهم حاليا نرى أن البطولة الأمم الإفريقية تبدأ أن تكون قويا من البداية إلى النهاية، ولابد أن نشكر المغاربة، لأن هذا يبدو أن البطولة المقبلة في تنزانيا وكينيا وأوغندا سيكون أفضل أيضا، وندعو هذا. نعم، إذا كما تفضلت حسام الدين في مسألة أن هذه الافتتاحية كانت من خلال إشادة بالوحدة والهوية والمرونة الراسخة لكرة القدم الأفريقية، وكان الحفل استعراضا إيقاعيا وحركيا حيا واحتفاء بالطاقات الإبداعية. شعور فخر لنا كعرب في هذه الافتتاحية الجميلة المميزة التاريخية الاستثنائية. فما هو شعور بدر الدين الإدريسي؟ والله شعور بالفخر أولا كمغربي، كعربي، كإفريقي، أن يكون لنا هكذا حفل افتتاحي يليق بقارة تنمو، بقارة تحاول أن تخرج من معاقلها لتتحدث عن إبداع. أمطار الخير، وكأني بهذه الأمطار أمطرت إبداعا، أمطرت تميزا في إخراج حفل افتتاحي. أستطيع أن أقول له أنه من نوع السهل الممتنع الذي تجتمع فيه كل الأشياء الجميلة لتقدم في مختصر الزمن حكايات وروايات عن وحدة هذه القارة، عن أيضا العناق الأبدي لأبناء هذه القارة من أجل أن يصنعوا لها مستقبلا يليق بإنسانها، يليق بطبيعتها، ويليق أيضا بتاريخها. إذن نحن محسودين في وجود البدر والقمر. البدر والقمر صابر، فما صابر والشمس. صابر. هيا أشرق بشموسك. سأشرق وألخص الحفل في رأيي في 3 كلمات وأفصل بعدها. مبهر، ممتع، منصف. مبهر بلا إسراف، وممتع بلا إسفاف، ومنصف بلا إجحاف. لماذا؟ مبهر بلا إسراف لأن البساطة كانت هي العنوان الأجمل والأبرز لحفل الافتتاح. ممتع بلا إسفاف لأن التفاصيل والرسائل الرائعة التي قدمها الحفل كانت بالفعل تؤكد أنها نابعة من بلد رائع مثل المملكة المغربية. منصف بلا إجحاف لأن المغرب لم تكن أنانية في الحفل، وأشركت الدول العربية، الدول الإفريقية في كافة تفاصيل الاحتفالية بتفاصيل معينة ورقصات وأغاني تخص القارة الإفريقية بشكل عام. أشكرك على جميل التعليق. أشكرك. المغرب بيذاكر ورانا. لا يذاكر. فتحي بيذاكر ورانا. هذا يعمل موضوع نتاع إنشاء، نتاع امتحان يعدي في البكالوريوس. لا هو من السهل الممتنع أيضا. جميل. ما شاء الله، ما شاء الله. قلم. المغرب أبدعت بالافتتاح، والكعبي استمر في هذا الإبداع في هدف ثاني استثنائي سيذكر من ضمن الأهداف التاريخية لمواجهات الافتتاحية في الكان. نتذكر في هذه المباراة. نبدأ معكم مشاهدينا في المواجهة الافتتاحية، انتصار مستحق كما تابعنا. حسام الدين أحمد، نعم. كيف شاهدت هذه المباراة؟ هل كنت تنتظر نتيجة أفضل مما انتهت عليه؟ أولا ألف مبروك لمنتخب المغرب. أنا ككاميري كنت أتمنى الفوز على جزر القمر أمام منتخب المغرب، ولكن كلنا نعرف مكان منتخب المغرب حاليا، أول منتخب في قارة إفريقيا، وأيضا أولا ثانيا مباراة الافتتاح. أنا أظن أن كمباراة نهائي
لا فرق بين مباراة الافتتاح والنهائي. وأيضا أظن أن منتخب جزر القمر لم يكن لديه وسيلة إلا الدفاع، لأن منتخب المغرب هو الذي يلعب الكرة وفرض هذا المستوى. وأظن أن منتخب جزر القمر قدم مباراة قوية جدا، لأن أولا هل ندمت على إضاعة هذه الفرصة في تصدي ياسين بونو في التعادل ونحن نشاهد هذه الأهداف؟ هل كنت تنتظر كثير من المنتخب أم كنت فخورا بالنتيجة بناء على الأداء؟ كنت فخور جدا. أولا إذا كان مثلا منتخب جزر القمر سجل هدف من الممكن وأفضل، لكن المستوى والحركات وكما شاهدنا أن منتخب المغرب لعب من الأطراف من الوسط، والحركات والمحاولات كله كان في. وهذه المحاولة الذي كانت محاولة واضحة وصريحة بانفراد تصدى لها ياسين بون. ياسين بون والله كلنا نعرفه أنه حارس المرمى قوي جدا، وهكذا كما يلعب جزر القمر لأن لم يكن لديه فرصة إلا الهجمات المرتدة. نعم. وهكذا رفيق سعيد حاول، ولكن ياسين بون قوي جدا. زعلت على النتيجة؟ صح خارج معنا صعب. أنا طلبت منه حاجة. وأيضا أنا أقول أن بالنسبة لجزر القمر حارس المرمى قدم مباراة قوية جدا جدا صح. جدا. صحيح. ليس فقط ضربة الجزاء التي صدها، ولكن صد 3 كرات صدهم. نعم جميل. صح. نسأل حسام الدين أحمد، هل المغرب هو المرشح الأول لهذه البطولة بالنسبة لك؟ طبعا كلنا نعرف أن مهما كان المباراة لديه مشكلات في الافتتاح لابد لتحسينها. مثلا في الهجوم سجل هدفين، ولكن عندنا لاحظنا بعض الأخطاء، بعض المشكلات لابد تحسينها. ولكن أظن أن المباراة الافتتاح الهدف الأول الفوز، لأن هناك جماهير، هناك هذا صعب. أنت تصير بعيدا عن الأداء ثم تفكر بالأداء في حالة مثالية. الأول الفوز، وفاز منتخب المغرب. جميل. رومان أن تحسين بعض الأشياء في صحيح. المباراة المقبلة. صحيح. رأيك في هذه المواجهة فنيا؟ منظومة دفاعية فتذكر من جزر القمر، لكن الإمكانيات فرضت نفسها والمعطيات. أتصور على أنه فوز منطقي، فوز موضوعي، لكنه فوز من رحم المعاناة كيف نقولوا. تحدثنا بالأمس قلنا على المباريات الافتتاحية لها طابع خاص، حتى لو تعلق الأمر بمنتخب يصنف من المستوى الرابع. أظهر جزر القمر على أنه منتخب قوي، خاصة لما طبق عملية لعب بالكتلة المنخفضة، أحدث إزعاج كبير للمنتخب المغربي. ولطالما أنا أقول لك للأمانة المنتخب المغربي يعني من سنتين عندما كان يلتقي بمنتخبات تلعب له بالكتلة المنخفضة كان يعاني كثيرا في تفكيك هذه الكتلة. على طاري المعاناة، كانت هناك معاناة وإصابة لسايس كما تابعنا في هذه المواجهة، وتحديدا من بداية عمليات الإحماء. نعم. ونحن نشاهد سايس في حديث والصورة كانت واضحة، ثم إصابة أثناء المباراة. وأنا طلبت هذه اللقطة خصيصا لأنها تحمل الكثير من الرسائل. أولا اختيار رومان سايس للفريق الوطني في هذا التوقيت شكل جدلا كبيرا في المغرب. قيل لماذا الاختيار للاعب أولا تعانى من الإصابات منذ كأس العالم إلى الآن بشكل كبير جدا، لعلها لا طبعا هنا نشاهد كيف أن حديثه مع الدكتور أيوة، وسيشير إلى كعبه وسيشير إلى الكعب ديالو لأنه يؤلمه، وبالتالي مع أول احتكاك خلال المباراة مع أول هنا بيشير للطبيب على أنه يشتكي في الأنكل تحديدا. احنا نقولوا الكاحل. وهذه الصورة بتظهر على أنه أصيب في نفس المكان، وبالتالي إصابة بنفس المكان ولا العضلة الخلفية قد تكون؟ أنا أتصور أنها لأن لما حط رجليه على الأرض حط رجليه بطريقة سيئة، فبالتالي أحدثت له يمكن يكون انزعاج عضلي عبارة عن تمزق خفيف على مستوى العضلة الضامة، أو ممكن أن يكون الكعب. لكن على كل حال أنا بالنسبة لي مشاري هذا ذكرني بما حدث خلال مباراة فرنسا في نصف نهائي كأس العالم. تحامل سايس على نفسه برغم الإصابة، أدخل
دخل تسبب في هدف للمنتخب المغربي، وبعد ذلك غادر المباراة من 25 دقيقة. فبالتالي هل كان من الأليق بغانم سيف إجابتك أنت على هذا السؤال؟ أنا بالنسبة لي مغامرة، ما دام ان اللاعب غير جاهز 100%، لا يمكن ان يدفع به في مثل هذه المباراه. صحيح، لانه المقابلات هذه خاصه في الظروف هذه، المقابله الاولى مقابله اعصاب، فما امطار، الارضيه معناها فما انزلاقات، اذا مجازفه. ويظهر لي السايس ماهيش لاول مره، معناها الاصابات نتاعو متكرره، وكانت مجازفه، وحبه للظهور، حبه للمشاركه في هذا الحفل، حبه فبطبيعه الحال لازم يخمم جماعي احيانا، وانه من مصلحه الفريق، مش مصلحته هو فقط، مصلحه الفريق انه كان ما قدمش. بقى المقابله هذه بالنسبه لنا 3 اسماء، انا سهل مش نحكي برشا فنيا، 3 اسماء. الاسم الاول هو ياسين بونو. ياسين بونو مقابله كامله ما جاته حتى كوره، جاته كوره في الدقيقه 60، النتيجه كانت 1-0، كان يكون هدف التعادل لمنتخب جزر القمر. طلبت هذه الصوره لانه وقتها كان ربما منعرج اخر للمقابله، هذه الصوره اللي طلبتها. الاسم الثاني في هذه المقابله مدرب الفريق المغربي وليد الركراكي. هذه اللقطه قبل المدرب، لانه هذه اللقطه بالنسبه لي انا تصدي وسين نعم. بونو، هاو تفرجوا التصدي ياسين بونو كان بالنسبه لي انا منعرج في هذه كانت النتيجه 1-0، هالتصدي هذا كان سببا في استمرار ومضاعفه المغلوب. 1-1 يصبح النتيجه 1-1، تولي مقابله اخرى صعبه، تولي مقابله اخرى تصعب، خاصه وانه الفريق جزر القمر فريق صعب جدا، صعب جدا. وانا نعرف على شنو نتحدث صعب جدا، لانه استاذ حسام كان وجعنا. فريق جزر القمر كان وجع تونس، ربح الفريق الوطني التونسي في الملعب نتاعنا، تتذكر؟ عجبتك انت؟ اعتذر. 1-0 يذكر بيا. الاسم الثالث هو ايوب الكعبي. لماذا؟ لانه كان عنده صبر ايوب وبقي على دكه البدلاء، وعندما دخل وبالكعب يسجل هدف، هو هذا يمكن هدف 20-30 بالمقصية. أنا نظن أنه أيوب الكعبي عندما يأخذ التقاعد سيفتح مصنع يصنع المقصات وستكون ماركة مسجلة. هدف جميل رائع من أهدافه، يعني يجبرك أن تشاهده مرة أخرى على طريقة فان باستن. لا على طريقته هو. على طريقة جميلة. كما قال فتحي، سجل العديد من الاهداف بهذه الطريقه هذه. ثم هو قال 3 اسماء، انا ساضيف اسم رابع للامانه، ابراهيم دياز. للمعلومه فقط، لم يسجل للمنتخب المغربي منذ مارس 2025، 8 مباريات دوليه، وكأني به اختار المباراه القفل، المباراه الافضل ليفتتح المنتخب المغربي تهديف في مباراه جزر القمر. صابر، تعليقي على 3 نقاط. كل 3 اليوم من بداية الحلقة 3 كلمات، كل 3 ابتدي بقالك ساعة فتحي بتحكي ما انا يلا تفضل ادينا فرصة، خلينا نبتدي بالمقصية بتاعت الكعبي. ولا يمكن أن أتحدث عنها بمعزل عن هدف أسامة طنان. أنهى البطولة العربية بهدف عالمي، المنتخب المغربي أنهى البطولة العربية بهدف عالمي، والنهاردة الكعبي بيفتتح البطولة الأفريقية بهدف عالمي. دائما المتعة الكعبي ثاني هدف. لا يعني ما هو الثاني ما كانش اخر هدف في البطوله العربيه، بس في المباراه الختاميه هدف رائع، وهنا في المباراه الافتتاحيه هدف رائع، وبالتالي المتعه دائما بين اقدام اللاعبين المغاربه. الجزء اللي يخص المباراه بشكل عام يا مشاري، الحقيقه انا بحكم ان انا عربي محايد ما بين جزر القمر وما بين المغرب، انا حدث في المباراه ما تمنيته. المغرب بطبيعة الحال كان هو الأقرب بلا جدال لتحقيق الفوز، ولكني كنت أخشى، وذكرتها بالأمس، كنت أخشى أن يتعرض منتخب جزر القمر لخسارة ثقيلة تضعف معنويات الفريق في المباريات المقبلة. وبالتالي فإن خروج جزر القمر بهذه الصورة الجيدة أمر جيد قد يحفز الفريق في مباراتيه المقبلتين أمام زامبيا ومالي، ولكن يجب أن يركز الفريق على كيفية أداء الأدوار الهجومية، لأنه النهاردة تقريبا الأدوار الهجومية كانت شبه معدومة.
في جزئيه بسيطه، لو في وقت في 10 ثواني بالنسبه للهدف وفرصه الهدف اللي انقذها ياسين بونو، فيها جانب تاني مهم. يجب ان يركز اللاعب الا يتوقف عند الكره الا بعد ان يتاكد انها صافره الحكم، لانه توقف واعتبر بالفعل جاءت صافره من الخارج وتوقف، وكانت من الممكن ان تحدث كارثه. طيب في ركله الجزاء التي لم تحتسب، في ركله الجزاء التي لم تحتسب، لا هي طبعا قرار الحكم صحيح، عشان بدر اتخض فكر ان انا هقول انها ضربه جزاء، ولكن انا عتبي طالبها ليه؟ انا هقول لك انا طالبها ليه، ويمكن البعض يتفق معايا. عتبي الكبير جدا على الثنائي اللي موجود على تقنيه الفار. الكره واضحه للجميع، واضحه لكل من شاهدها. أيوة. ومش محتاجه اضاعه كل هذا الوقت. انت بتتكلم على 3 أو 4 دقائق اهدروا من مباراه مثيره ما كانش لها اي داعي الفار يستدعيه. لا متناهيه للجماهير المغربيه. المفيدين بتاع البيين يلزمهم منقذين. والله يلزمهم منقذين. يا ريت حتى قبيله ما الصور ما عادش الفرحه جميله، الفرحه جميله. ما فما حتى شيء في العالم. والمفيدين في كل مكان من اجل ان تكون هناك اجواء خاصه في هذه البطوله في كل مكان، وننقلها بشكل مباشر للمتابعين والمشاهدين. هل الاداء المغربي اليوم في الافتتاح يا بدر يفرض أن يكون مرشحا أول للبطولة؟ لا أقنعك؟ لا، وما في شك أنه بمعزل عن ضغوط وأيضا التداعيات السلبية اللي ربما بتكون عن مباريات الافتتاح، الدخول إلى البطولة دائما ما يكون صعبا، وخاصة اللي صعب المباراة على المنتخب المغربي إهداره لضربة الجزاء من أول 5 أو 6 دقائق. كان لو تسجلت ضربة الجزاء كان الأمر غادي يكون مختلف تماما. المواجهة تحدثنا عنها، نتحدث ونتكلم بصراحة أكثر. نعم. هل يرتقي الأداء في المباراة الأولى، ونعلم أهمية المباراة الأولى، ونعلم الضغوط في المباراة الأولى، والضغوط الخاصة على المنتخب المغربي بعد تحقيق الإنجازات المختلفة في كثير من الفئات، لكن أنت ما زلت على نفس الآمال بعد هذا الأداء؟ طبعا أنا مؤمن من أنه الأفضل أنني أتدرج في الأداء على حسب المباريات، أمر إلى السرعة القصوى مع توالي المباريات. لكن دعني أقول لك اليوم على أنه خلات عندنا بعض نبرات أو بعض تداعيات الخوف المتمثلة في الأخطاء التي ارتكبت على المستوى الدفاعي. هذه لا يمكن أن تتكرر في المستوى العالي، لأنها ربما ستكون لها تداعيات سلبية، كان منها الإنقاذ الرائع لياسين بونو. لا، المغرب بطبيعة الحال المقابلة المفتاح هي المقابلة الأولى، الانتصار موجود، تبقى لا نتحدث عن الإقناع. لا يمكن أن نقول أن المغرب اليوم أقنع. أول نقطة ممكن فيها نقد ربما للفريق المغربي، وأنه عندما يكون ضد منافس يلعب الدفاع عندنا مشكلة في الفريق المغربي كيف يصل إلى التهديف. ثم ثانيا يترك فراغات مهولة، ربما خروج السايس، ربما التغيير وسط الدفاع. اليوم وسط الدفاع المغرب في إشكال مع فريق عنده خط هجوم قوي، مع مالي مثلا. يا فتحي حق لبدر أن يستبشر خيرا وينتظر التدرج السليم في البطولة. بالطبع، لأن البطولة تنتهي في 18 جانفي، ولكن أنا أتحدث اليوم ما يلزمش الفرحة تحجب النقائص، ما يلزمش الفرحة تغرنا. فرحة رائعة، والروعة متاع يعني الانتصار. نفهم من حديثك أن بدر لا غابت عنا النواقص. لا بدر يعرفها، ما حبش يقولها بصورة مباشرة. لا ما يحب، احنا نصل إلى النقطة الرئيسية. بدر قال أنا متفائل، أنت قلت لا في هناك نواقص. بالطبع، لكن هذا ما يمنعش أنه المغرب يبقى هو المرشح الأول، المغرب يبقى هو الفريق الأول. والنواقص اللي ذكرتها موجودة. رجعت في كلامك؟ لا ما نرجعش، النواقص موجودة، ولكن رغم الضعف اللي موجود اليوم والخوف اللي ينتاب الجماهير المغربية كل وهم ما كانتش هجومات برشا، انتم ناعسين شويه راهو في الهجوم. انا لا مش عليك انت، نحكي على الهجوم تاع رغم ذاك جات وضعيات خطيره جدا، معناها للفريق اللي جاتكم فرصه في الشوط الاول عيطت فيها وقتها، وفرصه كبيره في الشوط الثاني. طيب فصراحه للامانه افتتاح كان للتاريخ، افتتاح ان اي منتخب او اي دوله غتنظم
كأس أفريقيا خاص دير بحال هادشي اللي دار المغرب، أو أنها تفوت المغرب، لأن المغرب في التنظيم هرب على جميع الدول العربية والإفريقية. فالمباراة كانت يعني سجالين. الشوط الأول ما كانش فيه داك الفرجة والمتعة اللي كينتظرها الجمهور المغربي، لكن في الشوط الثاني شفنا بعض التحسن، حتى التغييرات كذلك لعبت الدور ديالها، واستطاع المنتخب الوطني المغربي أنه يفوز في أول مباراة، وهي مباراة الافتتاح اللي صراحة غادا تعطيه دفعة وشحنة معنوية من أجل مواصلة المشوار في كأس أفريقيا، لأن الجماهير المغربية لن ترضى بادرا غير الفوز بكأس أفريقيا.